السلام عليكم اخواتي، كيف راكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم من جديد. لا فيديو ديال اليوم غيكونوا فيه جوج وصفات. الوصفه الاولى غتكون عباره عن مقبله ديال الدنجال صحيه طبيعيه 100%. والوصفه الثانيه غادي نوريكم الطريقه باش نصايبوا بها الحامض المصير في المنزل. دونك البنات ما نطولش عليكم، ندوزو التحضير. عندنا البنات الدنجال، وضعناه فوق البوطه باش يتشوى. معروف الدنجال ملي كيتشوى كتطلع ليه القشره ديالو، ديك القشره كنقيوها وكنحيدوها كيف ما كتشوفوا. من بعد ما كنحيدوه كنحاولوا نقيوه مزيان من ديك الكحوله حتى كيولينا على هذا الشكل هذا. الدنجال ديالنا هو موجود. بالنسبه للمرافقات للدنجال غادي نحتاجوا اخواتي كيف ما كتشوفوا عندنا ثومه محكوكه حتى كتولي بحال المعجون كيف ما كتشوفوا، معجون الثوم. وعندنا القزبر المعدنوس، ولكن المعدنوس اكثر من القزبر. وعندنا فلفل احمر حار، يعني اللي بغى يديرها، اللي ما بغاش يدير الحار يدير فلفله حلوه. دونك البنات هادو هما المقادير ديال المقبل ديالنا، المقبله ديالنا. دابا البنات غادي ناخذ واحد السكين، غادي نحاول نقطع داك الدنجال كيف ما كتشوفوا على الصوره. نحاول نقطعو مزيان، يعني بحال كنمعكوه بحال بطاطا بيغي. من بعد ما غادي نكمل اخواتي غادي نضيف عليه الثوم. قلنا هنايا جوج ديال فصوص تاع الثوم، والمعدنوس شويه ديال القزبر، وعندنا الفلفل الحار، وبالطبع التوابل غادي نضيفهم كذلك. عندنا شويه ديال الملح وشويه ديال الفلفل الاسود. دونك البنات غادي نمزجوا المكونات مع بعضياتهم وغادي نوضعوا في صحن التقديم. كيف ما كتشوفوا البنات هذه هي المقبله ديالنا صحيه طبيعيه 100%، ما فيها حتى شي حاجه واحده اخرى، كلشي طبيعي، يعني ما طابت فيها حتى حاجه من غير ما شوينا الدنجال. دونك البنات غادي نزيدوا اللمسه الاخيره وهي زيت الزيتون من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي، وبالصحه والراحه. وندوزو الان الى الوصفه الثانيه. كيف ما كتشوفوا البنات عندنا هنايا الحامض. اختاريت الحامض الاصفر. عندي هنايا 3 كيلو ديال الحامض، وضعتهم كيف ما كتشوفوا في الطنجره. يعني هاد الحامض اللي غنخدمو البنات صحي كذلك، وما فيش حتى شي لاسيد ولا شي حاجه. دونك غادي يطيب راسو غير في الماء والملحه. دونك البنات ما نطولش عليكم، ندوزو كيفاش كنحضروه. كيف ما قلت لكم انا خدينا طنجره وضعت فيها الحامض، غادي نعمرها بالماء وغادي نوضعها فوق البوطه حتى تغلى لينا، يعني حتى يطيب لينا داك الحامض، ماشي يطيب وانما يتنفخ. كيف ما كتشوفوا اخواتي ها هو الحامض ديالنا بدا كيتنفخ. يعني كيشد راسو، كتحسوا بانه ولا كيبومبي وتنفخ لينا. عاد غادي نزولوه من فوق النار ونخليوه يبرد كيف ما كتشوفوا البنات. دابا البنات غادي ناخذ واحد السكين وغادي نحلو من الوسط ونجيب الملحه ونعمرو به. هذه هي الطريقه ديالته اخواتي، سهله وبسيطه. وهذا الحامض هذا راه كيوجد في ظرف 15 يوم، يعني صالح انك تطيبي به. دونك البنات انا غادي نكمل على نفس الطريقه. كنفتح الحامضه وكنوضع فيها واحد الكميه معقوله من الملح. غادي نستمر في هذه الطريقه هذه حتى نكمل الكونتيتي اللي عندي كامله.
ونوريكم كيفاش كنديروا ليه من بعد. دونك البنات من بعد ما كملت الكميه كامله كيف ما كتشوفوا، انا جبت واحد القاروره وواحد القرعه. المهم اي واحد يستعمل اي قرعه عنده في الدار متوفره. دونك غادي نستف فيها داك الحامض، غادي نستف داك الكونتيتي. المهم كل قرعه شحال كتهز، نحاول نقادو مزيان. ومن بعد ملي غادي نكمل غادي نجيب الملح ديالنا، ما كتشوفوا. ملي كملت القرعه ديالي عمرتها كامله، غادي نجيب الملح وغادي نزيد نضيف عليها من الفوق. يعني نعمر الفوق ديال الملح، عفوا نعمر الفوق ديال القرعه بالملح. وعاد غادي نجيب واحد بابي فيلم اليمونتير ونغطي به هو الاول، نحكم به الفم ديال القرعه مزيان كيف ما كتشوفوا. وعاد نغلق عليه بالغطايه ديال القرعه. دونك البنات هذه هي الطريقه. يعني قلت لكم 15 يوم تيولي جاهز لينا الحامض ديالنا، وهو كيصبر مده عام. انا غادي نوريكم اخواتي واحد شونتيو كان بقى ليا من الحامض ديال اللي كنت صوبت المره الفايته. كيف ما كتشوفوا كيجي معسل وكيجي لذيذ حتى في الطياب. كنتمنى من الله هذا الفيديو ينال اعجابكم اخواتي، وما تنسوش الاشتراك واللايك ودقوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله، والى فيديو لاحق ان شاء الله.